عشان كل ما زي ما قلت لكم كل ما بنزل بجيب ايه شويه حاجات رفايع برضو حاجات كبيره اللي بلاقيه قدامي واللي بيكون متوفر معايا الفلوس بتاعته فبجيبه. احنا هنبدا ان شاء الله كده ايه برضو ما زلنا ان احنا بقى زي ما بقول لكم ما زلنا في سلسله الرفايع. انا جبت ده بيسموه جاروف. جاروف تشيلي بيه بقى بسبوسه جلاش اي حاجه. هو مقطع كده بتشيلي بيه فهو حلو قوي. ده سيليكون. انا جبت ده ب40 جنيه. برضو ده برضو ما يعني تشيلي بيه برضو اي حاجه ممكن تشيلي بيه اي حاجه انت مقطعاها اي حاجه بتقليها اي حاجه بتعمليها ممكن تشيلي بيها. ده برضو يعتبر زي مقطع كده يعني بيشيل بيه اي حاجه. ده جبته ب30 جنيه بس خامته نظيفه يعني خامته جامده قوي يعني. انتوا عارفين الرفايع بقى انت كل ما بلاقي حاجه رفيع يعني رفيع اروح جايباها على طول.